كتقلب على plaqueur بجوده عالية وبالثمن زوين وموديلات جداد، ما عليك الا بلاك ستار. بلاك ستار غادي تلقى داكشي اللي بغيتي وبالثمن زوين وموديلات جداد، موديلات ديال الذهب. انتم ضربوا لي على هذا الموديل هذا، اللهم بارك، يلاه جديد هذا وحاجه مزيانه. انتم ضربوا لي على الخدمة وال finition. bracelet، شوف كيفاش داير هذا ال bracelet هذا، اللهم بارك. شوفوا شوفوا طوانك، خاتم و finition ومطبوعه فيه GH، حاجة مزيانه. نتوما السلسلة طويلة وبالثمن زوين، ثمن زوين، والثمن ديما كتلقاوه في الاخر ديال الفيديو. بالنسبة للبنات اللي كيصيفطوا ليا كيقولوا لي الثمن ما قلتيش لنا الثمن، الثمن كتلقاه في الاخر ديال الفيديو. هانتوما ضربوا لي على finition، اللهم بارك، وعلى الموديل كي داير. هانتوما واللي بغات شي حاجة تصيفط لنا في هذا الواتساب هذا، وقناة الواتساب غادي تلقاو في اول تعليق فيها موديلات بالثمن ديالهم، وغادي نخليكم مع الفيديو. ها انتم ضربوا لي على موديل، اللهم بارك، موديل زوين وبالثمن زوين. bracelet، شوف على bracelet كيفاش داير، الخدمة كيفاش دايرة، طوانك هانتوما ومطبوع فيه GH، خاتم ها هو، السلسلة، والثمن كيبقى لكم ب 140 درهم. 140 درهم غادي تاخدي هاد l'ensemble هذا بهاد ال qualité وهاد الجودة وهاد الموديل اللي هو زوين، اللون ديال الذهب، موديل ديال الذهب وحاجه مزيانه. ومرحبا بكم عندنا.